بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أبي القاسم محمد السلام عليكم أيها الحضور الكرام، أبارك لكم مواليد أبطال الطف وعلى رأسهم أبي الأحرار أبي الضيم الحسين عليه السلام، ونسأل الله أن يعيد علينا هذه المناسبة ونحن بحال أفضل. بصراحة يعني أهالي المرخ أنا أحسدكم على أبو زينب مالك عبد الله، أن صراحة إذا تشلب في الواحد ما يفكه، ويعني أنا لست مكثر في كتابة القصيد ولا في المشاركة من خلفي هذه المنصة، ولكنه هزمني وغلبني بإلحاحه، وعلى أي حال فإن الكتابة في الحسين تأخذ بالقلب إلى عالم رفيع رفيع. فليعذرني سيدي ومولاي على هذه الأبيات المتواضعة، راجيا من الله القبول. ماء الفرات تدفقا، غصن القرنفل أورقا، ماء الفرات تدفقا، غصن القرنفل أورقا، وثناك يا شمس طفا، فسنا حسين أشرقا، ضاق الفضاء بك بلا كالقبر كان وأضيقا، هذا الحسين ونوره كالبرق لاح وأبرقا، أعيا القريض وأهله متنبيا أو دعبلا وفرزدقا، هذا الحسين وحسنه في غيره لن يخلقا، يا شمس ويحك أغربي عنك الجميع تفرقا، من ذا يحدق فيك كل الكون فيه حدقا. يا شمس ويحك أغربي عنك الجميع تفرقا، من ذا يحدق فيك كل الكون فيه حدقا، هذا حسين واسمه بالعرش كان معلقا، هذا حسين واسمه بالعرش كان معلقا، من قبل أن تلد البتول به سما وتعملقا، من قبل أن تلد البتول به سما وتعملقا. يا أيها النجم الذي
زان السماء وتألقا، فإذا طلعت تخندقت كل النجوم تخندقا، وإذا بدوت تمزقت قطع الظلام تمزقا، وإذا نطقت تعلقت فيك القلوب تعلقا. أغلقت قلبي إنه لسواك أصبح مغلقا، أغلقت قلبي إنه لسواك أصبح مغلقا، قلبي إليك مجرة وبدا بغيرك ضيقا، قلبي إليك مجرة وبدا بغيرك ضيقا. يا أيها العشق الذي لولاه لا لن أعشقا، من لم ير الإسلام فيه هوى غوى وتزندقا. إني رأيت محمدا في نور وجهك أشرقا، ورأيت فيك المرتضى خلقا ورثت ومنطقا، ورأيت في عينيك فاطمة تزيد تألقا، ورأيت فيك المجتبى ذات النقاء ذات التقى، ورأيت فيك المجتبى ذات النقى ذات التقى. يا أيها الصقر الذي نشر الجناح وحلقا، يا أيها الصقر الذي نشر الجناح وحلقا، لما رأى دين الهدى وجلا عليلا مرهقا، وأتى على أغلاله كي يستريح ويعتقى، ورقى برايته وإن فوق التقى شمر رقى، ومضى وحيدا لا يرى إلا فضاء طوقا، وإذا رأيت فلن ترى إلا حميرا تنهقا، ومضى يؤذن أيها الناس انسبوني مشفقا، إني أخاف عليكم يوما عبوسا محرقا، أوليس فيكم راشد للحق كان مصدقا، أعهدتموني صادقا أم كاذبا وملفقا، لكن أجابوه بما أدمى الفؤاد ومزقا، ضم السهام بقلبه ما خلته أن يرشقا، فسق التراب دما وما لفؤاده أحد سقى، وبقى ثلاثا إنما دين الهدى أبدا بقى، الناس تنفق مالها وأراه روحا أنفقا، وبنى لدين المصطفى صرحا عظيما مشرقا، لو ومضى وبنى لدين المصطفى صرحا عظيما مشرقا. لو كنت عبدا بائسا فالحق به كي تعتقى، لو كنت عبدا بائسا فالحق به كي تعتقى،
لو هاج طوفان الردى أمسك به لن تغرقا، لو هاج طوفان الردى أمسك به لن تغرقا، إن الحسين سفينة وبظهرها نوح رقا، إن الحسين سفينة وبظهرها نوح رقى، فاسعد بصحبته فمن عنه غوى حتما شقى، فاسعد بصحبته فمن عنه غوى حتما شقى. وأسأل الله السعادة لي ولكم بولاية علي وآل علي وعلى حب محمد وآل محمد. ارفعوا أصواتكم بالصلاة على محمد.